كبرت وعرفت إنه مو كل الناس طيبة ومنيحة. كبرت وعرفت إنه الشوكولا يلي ممكن تاخدها هدية ممكن يكون فيها سم يقتلك. كبرت وعرفت إنه الفرد يلي كنت قوص فيه وأنا صغيرة تحول لفرد حقيقي مليان رصاص، طلقة منه ممكن تنهي حياة إنسان. كبرت وعرفت إنه أمي الوحيدة يلي بتحبني والباقي كلهم كذابين. كبرت وعرفت إنه الناس مو ملائكة مثل ما كنت فكر. كبرت وعرفت إنه في حقد. كبرت وعرفت إنه في حسد، وعرفت إنه في ناس بتتمنى لك الشر وهي عم تضحك بوشك. عرفت إنه في ناس كذابين ومو كل الناس صادقة. عرفت إنه كلمة بحبك ما إلها أي معنى إذا ما اقترنت بأي اهتمام. كبرت وعرفت إنه حياة الكبار يلي كنت ناطرتها ما حلوة أبدا، ويا ريت لو بقيت صغيرة. لا كبرت ولا عرفت.